السلام عليكم، معكم زياد فتحي ودي أول محاضرة في الفسيولوجي. هنبدأ مع بعض في الهيومن فسيولوجي. قبل ما نبدأ في المحاضرة في حاجتين عايزين نعرفهم. أول حاجة هي الأوزمولاريتي. يعني إيه الأوزمولاريتي؟ الأوزمولاريتي هي الخاصية الأسموزية. يعني إيه الخاصية الأسموزية؟ اللي أخدناها في ثانوي، إن هو المية بتنتقل من التركيز الأعلى للتركيز الأقل في التركيز بتاع المية. طب لو اتكلمنا عن الأملاح، لا، بتنتقل من التركيز القليل في الأملاح للتركيز الكبير في الأملاح. يعني ببساطة الماء محب للأملاح. الماء محب لمين؟ محب للأملاح. منين ما يلاقي ملح الماء يروح وراه، اوكي؟ دي أول خاصية. بعد كده عندنا خاصية تاني، خاصية هنسميها الميزان مثلا. فاحنا عندنا ميزان، تمام؟ مثلا ده ميزان. لو أنا عندي هنا 3 كيلو، تمام؟ مثلا 3 كيلو، وحطيت قدامهم مثلا 3 كيلو تفاح اهو. الوقت الكفتين قد بعض. طب انا مثلا لو جيت حطيت هنا نص كيلو، الاقي الكفه دي نزلت لتحت. طب لو حطيت هنا نص كيلو تفاح تاني، الاقي ايه؟ الكفتين زي بعض. هو ده مبدأ اسمه البالانس. يعني ايه بالانس؟ يعني توازن. يعني انت الانبوت قد الاوتبوت، الانبوت اللي انت بتحطه هنا قد الاوتبوت اللي بتحطه هنا. ودي كانت مقدمه بسيطه كده هنحتاجها بعدين. نبدا بقى في الهيومن فيسيولوجي. فهنبدأ مع بعض كده. فيسيولوجي دي مكونة من شقين، فيسيولوجي، اوكي؟ فيسيو معناها function، لوجي معناها علم، يبقى هو science that deal with the function of human body، اوكي؟ الفانكشن، اوكي؟ عندنا الاورجانيزيشن عندنا كل شوية سيلز يعملوا لي تيشو، كل شوية تيشوز يعملوا لي اورجان، كل شوية اورجانز يعملوا لي سيستم، كل شوية سيستمز يعملوا لي بادي. زي ايه بالظبط كده؟ زي عندك البيت بيتكون من غرف، كل غرفة تتكون من 4 حيطان، كل حيطة تتكون من الطوب او البلوك اللي بنبني بيه. فنفس الفكرة، انت لو عندك شوية سيلز يعملوا لي تيشو، كل شوية تيشوز يعملوا لي اورجان، كل شوية اورجانز يعملوا لي سيستم، كل شوية سيستمز يعملوا لي البادي، اوكي؟ عندنا بعد كده هندخل على الفلويد، البادي فلويد، اوكي؟ عندنا البادي فلويد، عندنا 60% من الجسم عبارة عن مية، 60% عبارة عن مية بس. فالمية دي بتنقسم إلى عندنا انترا سيلولار وعندنا اكسترا سيلولار. الانترا سيلولار فلويد اللي هو الاي سي اف ده عبارة عن ثلثين المية. يعني ايه ثلثين المية؟ الثلثين، يعني احنا كانت المية كلها كام؟ كانت 60%. 60% يبقى الثلثين بتاعها كام؟ 40%. بعد كده عندنا الاكسترا سيلولار فلويد. الاكسترا سيلولار فلويد اللي هو الاي سي اف ده 20%، عبارة عن 20%، يعني تلت المية. يعني احنا عندنا الوتر الوقت عندنا انترا سيلولار واكسترا سيلولار. الانترا سيلولار ده عبارة عن تلتين المية، تلتين المية. المية كلها كانت كام؟ كانت 60%، يبقى هو كام؟ 40%. وعندنا الاكسترا سيلولار فلويد وده عبارة عن تلت المية وبيكون 20%. الاكسترا سيلولار ده هنقسمه تاني بقى. عندنا الانترافاسكولار والاكسترا فاسكولار. الانترافاسكولار ده عباره عن البلاد بلازما، يعني الاوعيه الدمويه فيها بلاد بلازما. الانترافاسكولار هو ده البلاد بلازما، وده عباره عن 25% من ايه؟ من الاي سي اف اللي هو الاكسترا سيلولار فلويد، اوكي؟ ف 25% هو الاكسترا سيلولار كان كام؟ كان 20%. 20% يبقى 25% منها بكام؟ 5%. هو 5% من البادي كله، لكن 25% من الاكسترا سيلولار فلويد، اوكي؟ وبعد كده عندنا الاكسترا فاسكولار فلويد، اوكي؟ الاكسترا فاسكولار ده عباره عن 25% من الاكسترا سيلولار فلويد. الاكسترا سيلولار كان كام؟ قلنا كان 20%. 20% يبقى 75% منها كام؟ 15% اوف ذا بادي، تمام؟ بعد كده عندنا الاكسترا فاسكولار بينقسم تاني، عندنا ترانس سيلولار وعندنا الانتر سيلولار. لاحظ بقى هنا عندنا الانتر بالاي، شايف الانتر بالاي حرف الاي ده، وشايف في الانترا دي حرف الاي. ده الفرق بينهم. الانترا يعني داخل الخليه نفسها، انما الانتر ده بين. يبقى الانترا ده داخل الخلايا، انما الانتر سيلولار ده بين الخلايا، بنسميه برضو الانترستيشيال، اوكي؟ ده between tissue cells، اوكي؟ وده لما يزيد الانتر
سيلولار ده لما يزيد يديني مين؟ يديني اديما. اوكي، فندخل بعد كده على الترانس سيلولار. الترانس سيلولار ده كلوزد ساك. يعني ايه كلوزد ساك؟ يعني حاجه بتبطن كده، حاجه بتبطن وتحتها سائل. بتبطن يعني ايه؟ مثلا عندنا البلورا. اشياء البلورا اللي هو فين؟ في الكليه، في الكليه. وعندنا البريتونيوم. البريتونيوم ده فين؟ في الابدومين. ده بيبطن الاحشاء. اوكي، ده مين؟ ده البريتونيوم. يبقى تاني الووتر 60%. عندنا انتراسيلولار واكسترا سيلولار. الانتراسيلولار قال لك ده 2/3 ثلثين، والاكسترا ده ثلث. ده 40%، ده 20%. بعد كده هنقسم الاكسترا سيلولار ده تاني، هنقسمه لايه؟ انترا فاسكولار واكسترا فاسكولار. الانترا فاسكولار ده 25% من الاكسترا سيلولار، انما الاكسترا فاسكولار ده 75%. ال 25% دي من الاكسترا سيلولار، انما من الجسم كله 5%، عشان هو اصلا كان 20%. فال 20% لما ناخد منها 25% هتدينا كام؟ 5%. انما ال 20% لما ناخد منها 75% هتدينا 15% اوف بادي ويت. اوكي، بعد كده عندنا الاكسترا فاسكولار هنقسمه لانتر سيلولار او انترستيشيال، وهنقسمه لترانس سيلولار. اوكي، الانتر سيلولار ده بين بتوين التيشو سيل، بتوين التيشو سيل يعني بين الخلايا بتاعت التيشو. اوكي، بعد كده عندنا الترانس سيلولار ده في الكلوزد ساك. السينوفيال فلويد. السينوفيال فلويد عندنا السينوفيال ساك بيكون فيها سينوفيال فلويد. اوكي، والبلورا ده اللي بيبطن الكليه، وعندنا البريتونيوم ده اللي بيبطن الاحشاء. بعد كده عندنا مقارنه كده على السريع. عندنا الاكسترا سيلولار فلويد والانترا سيلولار فلويد. الاكسترا انا بحفظها كده عن نفسي، فانا بحفظ دي او بفهمها، بعد كده الباقي احطه هنا. فاهمني؟ اللي هو عندك الكاتايون في ده في الاكسترا سيلولار فلويد عندك Na وبوتاسيوم، بس مين الاكتر؟ الNa. والدكتوره في المحاضره عامه قالت ما تحفظ، يعني في الكتاب مكتوب ارقام عن الحاجات دي، بس الدكتوره قالت مش مهمه، فعشان كده انا ما كتبتهاش. اوكي، فعندك دي الNa اكتر، هو الطاغي في مين؟ في الاكسترا سيلولار. يبقى انت احفظها كده، الاكسترا سيلولار فلويد احفظها Na، والبوتاسيوم كده كده موجود. البوتاسيوم هنا قليل، البوتاسيوم هنا هو السائد، البوتاسيوم معاه شويه مغنيسيوم قليلين. اوكي، والانايون قلنا الاكسترا سيلولار احنا هنحفظ دي Na، والسي كلور. يبقى كلور ومعاه مين؟ بيكربونات. البيكربونات دي هي السبب في ايه؟ في الحاله اللي بعديها الاوزمولاريتي. بص خليتها 7.4. اوكي، بعد كده عندك الانايون هنا البروتين والفوسفات. يبقى احنا عندنا زي ما قلنا الاي صوديوم. اوكي، الاي صوديوم، والسي كلور. الكلور مع مين؟ معاه كربونات. وكده كده البوتاسيوم موجود، البوتاسيوم هنا قليل، البوتاسيوم هنا كتير، هو السائد. في الانترا هو السائد، في الاكسترا عندنا مين السائد؟ هو الصوديوم. وزي ما قلنا الارقام مش مهمه. البي اتش عندنا ده عندنا 7.4، وعندنا الانترا 7 بس. طب الاوزمولاريتي نفس الاوزمولاريتي اللي هي الاسموزيه، او بمعنى اصح التركيز، يعني لهم نفس التركيز. فاحنا دلوقتي نراجع تاني. الكاتايون قلنا Na والسي كلور. اوكي، والكلور مع مين؟ معاه بيكربونات. والبوتاسيوم كده كده موجود في الاكسترا سيلولار قليل، انما في الانترا سيلولار ده هو البرومننت او السائد. وعندنا هنا شويه من المغنيسيوم. اوكي، وهنا الجزء الانايون هنا البروتين والفوسفات. اوكي، البي او 4 او الاتش بي او 4. البي اتش قلنا هنا 7.4، وهنا 7 بس. الاوزمولاريتي ذا سيم. اوكي، نيجي بعد كده ندخل على الفانكشن اوف ووتر. الفانكشن قال لك ميديم فور رياكشن. اوكي، ميديم فور رياكشن يعني ايه؟ بيحصل فيها التفاعلات الكيميائيه بتاعه الانزيمات او اي تفاعل جوه الخليه. ميديا فور رياكشن. ميديا فور فيزيكال بروسيسز. فيزيكال بروسيسز زي الديفيوجن مثلا، اللي هو الانتشار، بيحصل فين؟ في الميديا دي اللي هي الووتر. اوكي، ريجوليشن اوف بي اتش، تنظيم البي اتش وتنظيم الاوزمولاريتي. تنظيم البي اتش والاوزمولاريتي ازاي يعني؟ ازاي بينظم الاوزمولاريتي؟ الاوزمولاريتي انت عارف ان انت كل ما تزود ميه على نفس كميه الملح الاوزمولاريتي ايه؟ تقل. كل ما تقلل ميه على نفس كميه الملح الاوزمولاريتي تزيد. اوكي، وبيظبط برضو البي اتش. البادي تمبريتشر ده اكيد عن طريق السويت، العرق بيقلل درجه حراره الجسم. اوكي، يبقى ده مين؟ ده البادي تمبريتشر بيظبطها مين؟ الفانكشن اوف ووتر. اوكي،
بعد كده عندنا اللوبريكيشن دي فين؟ اكيد في الساينوفيال جوينتس. الساينوفيال جوينتس عندنا لوبريكيشنز. عندنا ريفراكتيف. يعني ايه ريفراكتيف؟ انعكاسات، بيعمل انعكاسات فين؟ في العين. عشان ايه؟ عشان يظبط الرؤيه. اوكي. عندنا بروتكت ذا برين، سيريبروسباينال فلويد، بيعمل بروتكت للبرين. اوكي. بعد كده عندنا الجاز اكستشينج، برضه بيحصل فين؟ في الووتر. فدول اول 4 دول بنسميهم جنرال. يعني ايه جنرال؟ يعني موجودين في كل حته يعتبر. يعني انت عندك ده كله في خلايا، في كل الخلايا بتاعت الجسم تقريبا. يعني البادي، انت عندك البادي تمبريتشر، انت الجلد كله بيعمل البادي تمبريتشر ريجوليشن. وعندك الريجوليشن اوف اوزمولاريتي، ده في الجسم كله. عندك الفيزيكال بروسيسز اللي هو مثلا زي الديفيوجن، ده في الجسم كله. الرياكشن، التفاعلات في الجسم كله. دول فين؟ دول اسمهم ايه؟ اول 4 اسمهم جنرال. انما عندك السبيسيفيك دول في اماكن معينه. يعني الليبريكيشن قلنا ده في الساينوفيال جوينتس. عندنا الريفراكتيف قلنا ده فين؟ في العين بس. عندنا البروتكتيف ده في السيريبرال سباينال فلويد، بيعمل بروتكشن. اوكي. عندنا الجاز اكستشينج ده بيحصل فين؟ في اماكن معينه. اوكي. كده خلصنا اول سلايد. هناخد سلايد تاني صغيره وكده نبقى خلصنا. هندخل بعد كده على المينتيننس اوف فلويد بالانس. اوكي. يعني المحافظه على التوازن بتاع الفلويد. اوكي. في عندنا حاجتين ضد بعض، في الانبوت والاوتبوت. عارفين فكره الميزان؟ يعني الميزان عشان يفضل موزون كده، لو انت حشت من الكفه دي لازم تحش من الكفه دي. فاهم قصدي؟ فانت عايز الانبوت اللي هو اللي داخل الجسم قد الاوتبوت اللي خارج من الجسم. فاحنا عندنا الووتر جين. الووتر جين اللي هو الانبوت. الووتر جين عندنا الاكزوجينس وعندنا الاندوجينس. الاكزوجينس ده يعني اللي داخل الجسم من بره، يعني زي الووتر اند فلويد درانك، يعني المشروبات اللي بنشربها والميه عامه. اوكي. وده عندنا الفروت اند فود. الفروت بيكون فيها ميه من جوه، واكيد بيكون في ميه يعني، فده اكسوجينس. وده الميه اللي بنشربها وكده، ده 1400 مللي. والفروت والفود 600 مللي. الاندوجينس ده عن طريق الاكسيديشن اوف H2. يعني ال H2 بيحصل له اكسده. احنا عارفين ان الميه H2O. ال H2O يعني انت ال H2 حصل له اكسده فادانا مين؟ ادانا ميه. وده بيكون 300 مللي. وكده المجموع كله كام؟ المجموع كله 2300 مللي. اوكي. 2300 مللي داخلين بالووتر جين. عشان يحصل بالانس لازم يكون الووتر لوس قد الووتر جين. فانت عندك الووتر لوس، عندك اليورين 1400، عندك الفيسز اللي هو بينزل الميه اللي تنزل مع البراز يعني. الفيسز عندك 100 مللي، وعندك السويت العرق 100 مللي، وعندك الانسنسيبل 700 مللي. ايه الانسنسيبل دي؟ الانسنسيبل، عمرك جربت ان انت مثلا تبقى واقف قدام المرايه وتعمل كده؟ شفت الشبوره اللي بتبقى على المرايه دي، او الشبوره اللي بتبقى على الموبايل او ايا كان اللي بتنفخ فيه؟ ده هو الانسنسيبل، اللي هو بيطلع على هيئه بخار، سواء كان في النفس او بخار طالع من الجلد. اوكي. يبقى ده كان الووتر جين والووتر لوس. لو حصل بقى حصل ديفيشنسي، مثلا انا بدي مثال، دخلت 2300 وطلعت 2000. ايه ده في 300 زياده، المفروض الانبوت قد الاوتبوت، ففي كده حصل ديفيشنسي. او العكس، ان انت مثلا دخلت 2000 وطلعت 2300، فبرضه حصل ديفيشنسي. فعشان نعالج الديفيشنسي ده عندنا حاجه اسمها الريجوليشن اوف فلويد بالانس. الريجوليشن يعني التنظيم. في عندنا الووتر ديفكت والووتر اكسس. اوكي. قبل ما نقول هم ايه، صلي على النبي. فاحنا عندنا الووتر ديفكت والووتر اكسس. الووتر ديفكت يعني الاوتبوت كتير. يعني اللي بيطلع كتير والانبوت قليل. فانت عندك هنا الفوليوم هيقل. ليه؟ ان انت بتطلع كتير واللي بيدخل قليل، فالفوليوم اكيد هيقل. فالاوزمولاريتي اللي هو التركيز. عندنا التركيز الوقت. الاوزمولاريتي احنا الاملاح ثابته، احنا بنفقد ميه، فاحنا فقدنا ميه فالاملاح ثابته على كميه ميه اقل، فالاوزمولاريتي تزيد. اوكي. فالجسم يعمل ايه؟ الجسم يعمل استجابتين. اولا هيزود الاي دي اتش اللي هو الانتي دايوريتيك هرمون. بيعمل ايه؟ بيسحب ميه من الكليه فيزود الميه تاني. ويقلل اليورين، فاحنا هنقلل الميه اللي بتطلع في البول، فهنزود ميه بالاي دي اتش وهنقلل الميه بتاعه البول. وفي نفس الوقت الجسم بيعمل حاله من العطش، يعني بيحسس الجسم بالعطش بحيث ان انت تشرب ميه. وفي الووتر اكسس يعني الميه زياده بقى. الانبوت اللي داخل اكتر بكتير من الاوتبوت.
الانبوت اكتر، فالانبوت لما يكتر الفوليوم هيزيد والاوزمولاريتي هتقل. ليه الاوزمولاريتي هتقل؟ ليه؟ الفوليوم اولا هيزيد ليه؟ لان انت بتدخل ميه جديده على الدم. طيب الاوزمولاريتي ايه علاقتها؟ فانت بتدخل ميه على نفس كميه الاملاح، فبالتالي الاوزمولاريتي هتقل. اوكي، فالجسم هيعمل ايه؟ الجسم هيقلل الاي دي اتش وهيزود اليورين. هيزود اليورين ايه؟ هنطلع ميه في البول بقى. طب الاي دي اتش هنقلله ليه؟ عشان ما يسحبش ميه تاني من الكلى، يعني انت مش عايز تشرب. اوكي تمام. نرجع تاني على السريع، الووتر جين لازم يساوي الووتر لوس. الووتر جين خلي بالك ان اليورين 1400، اليورين قد الميه اللي بنشربها. اليورين 1400 والدرانك 1400. بص 1400 1400. الفروت اند فود 600. تمام. الفيسز مع البراز 100، السويت 100، الانسنسبل اللي هي النفس والبخار 700. اوكي. بعد كده عندنا الووتر ديفكت، عندنا الميه اللي بتطلع اكتر من اللي بتدخل، الفوليوم يقل، الاوزمولاريتي تزيد، الاي دي اتش يزيد عشان يسحب ميه، اليورين هنقلله. اوكي. الووتر اكسس عندنا الانبوت اكتر بكتير فالميه زياده فالفوليوم يزيد، الاوزمولاريتي تقل، فعندنا الاي دي اتش هنقلله عشان ما يسحبش ميه تاني، اليورين هيزيد. اوكي كده خلصنا. تاني سلايد معانا.